السلام عليكم. كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. الفيديو ديال اليوم غادي يكون درس ديال المات، ولكن هذه المره بوغ لي بيوف، يعني الباك انترناسيونال، يعني يكون بالفرنسي. هاد الدرس اصلا فيه حتى دايره الباك العادي بالعربيه، دونك غادي تلقاوه حتى هو تما كلا بغيتو تشوفوه. دابا غادي نحاول انني نديرو في الفرنسي، وبيان سور التمارين اللي غادي ندير في هاد الدرس مختلفين على التمارين درت في الباك العادي. دونك اللي دايرين الباك انترناسيونال تقدروا تمشيو تشوفوا الباك العادي حتى هما تصايبوا التمارين اللي كاينين فيه. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وكما قلت لكم لو فيديو غادي يكون هو الاول ريزومي ديال الدرس، يعني الدرس ديال لا كونتينيتي، بما ان لي ليميت قريتهم العام اللي فات وخصكم تعاودوا تراجعوا لي فورم انديتيرميني، كاع دوك الخاصيه ديال لي ليميت الاعتياديين وكلشي داكشي خصكم تكونوا قريتوه. تكونوا مشيتوا راجعتوه، وغادي تحاولوا انكم تبعوا دابا الدرس. غادي نعطيكم ابرز الخاصيات اللي خاصكم تشدوهم باش تصيبوا فيهم التمارين، وغادي يكون كما قلت لكم على شكل ريزومي، ومن بعد غادي ندير لكم كلكو زيكزارسيس باش تعودوا اكثر على الخاصيه ديال لا كونتينيتي. دونك دابا بلا ما نطول عليكم في المقدمه، خلينا نبداو في لا فيديو. تو دابور غادي نعطيو اون توت بتيت ديفينيسيون على سا فو دير كوا une continuité. Donc اول حاجه نديرو هي la définition. On dit que f est continu فواحد le point اللي هو A si elle admet f de A comme limite en A. Donc voilà, هذه هي la définition générale ديال la continuité. يعني هادشي c'est-à-dire soit A un réel et f une fonction définie au voisinage de A. Donc, f est continu en A si, donc voilà, هذه هي اللي خصكم تعقلوا لها مزيان. Si limite quand x tend vers A de f de x égale à f de A. يعني إلا خديتو ان بوان A، يعني لو بوان A يعني تاخدو بحال ان غيال، يعني واحد جوج ثلاثة، واحد على جوج جذر ثلاثة، غاسين دو 3 غاسين دو 2 غاسين دو 4، يعني اي حاجه خديتوها حسبتو الاف ديالها خاصها تخرج لكم الليميت ديال. دونك مثلا خدينا A égale 1 sur 3، دونك غتحسبوا هو الاول f de 1 sur 3 ça donne quoi. Donc اول حاجه vous devez calculer f de 1 sur 3. دونك ملي غتخرج لكم لي ريزولطا ديال f de 1 sur 3 شحال كيساوي، باسكو غادي يكون عندكم اصلا تو دابور f de x، يعني لا فونكسيون دو f de x غادي يعطيكم شنو هي. مثلا f de x égale x plus 1، f de x égale racine de 3 plus x. دونك هادي يعطيكم لا فونكسيون f de x، غتحسبوا عادي كيما كتحسبوا f de 1 f de 2 f de 3. المهم الا عطاكم لو بوين a c 1 تحسبوا ليميت كون x tend vers 1 ديال f de x، خاصها تخرج لكم f de 1، يعني الريزولطا اللي خرجت لكم مثلا f de 1. يعني اول حاجه كما قلت لكم كتحسبوا ليميت كون x tend vers a ديال f de x égale f de a، و f de a مثلا f de a égale b، فهذه خصها تكون كتساوي b. دونك فوالا هذه باش كنقولوا elle est continue en 1. دونك ملي كيكون ليميت كون x tend vers a de f de x égale f de a، ومثلا f de a égale b، يعني هذا خصو يكون كيساوي b. دونك دابا هادي لا ديفينيسيون جينيرال. دابا اون فا باسي على نهضروا على شناهي لا كونتينيتي à droite de A ou la continuité à gauche de A. Donc d'abord ندوزو la continuité à gauche. Donc la continuité à gauche و la continuité à droite راح غادي تفهموهم يعني اكثر في التمارين في لي زيكزارسيس اللي غندير لكم ابري. غادي تفهموا شنو كنعني بلا كونتينيتي à gauche و la continuité à droite. دابا غادي نعطيكم la notion de base، يعني la définition ديال c'est quoi une fonction qui est continue à gauche ou c'est quoi une fonction qui est continue à droite. Donc اول حاجه continuité à gauche en 1 كنقولوا f est continue هادشي يعني si limite
كون اكس تون فيغ ا موان يعني ملي اكس كتكون صغر من ا ديال اف لي اكس ايكالا اف دو ا. يعني حتى هي كنحسبوا الاف دو ا، كنحسبوا اف دو ا مثلا عندنا هنايا اف دو ا ايكالا بي، فهادي خصها تخرج لنا كتساوي بي، عاد كنقول الي كونتيني ا غوش. ميم شوز بور لا كونتينيتي ا droite. La continuité à droite en 1. كنقولو f est continue à droite de A si limite quand x tend vers A plus يعني x plus grand que A ديال f de x égale à f de A. وكما العادة إلا كان f de A égale à b هذه خصها تخرج لنا كتساوي b. دونك هذه هي la continuité à gauche ou la continuité à droite. إلا كانت limite de x quand x tend vers A plus يعني x plus grand que A يعني هذه ديال à droite de f de x égale à limite quand x tend vers A moins يعني x inférieur à A ديال f de x كيساويو بجوجهم f ل A. فهذه ça veut dire donc la fonction f est continue en A. يعني ملي كيكون continu à gauche ولا la continuité à gauche كتساوي la continuité à droite فكتكون f est continue في A. دونك فوالا هادو هما ابرز الخاصيات اللي خصكم تشدوهم في la continuité. دابا غادي ندوزو لي زيكزارسيس باش تفهموا اكثر هاد لي نوسيون. بون دابا اون باس على لي زيكزارسيس باش هكا تفهموا لو كور اكثر. لي نوسيون يعني لي ديفينيسيون تتكون في الاول تفهموهم اكثر من خلال لي زيكزارسيس. اول اكزارسيس غادي نهضروا عليه هو سوا f une fonction numérique définie par voilà هاد عندنا f de x égale x puissance 3 moins 1 sur x moins 1 avec x différent de 1 où f de 1 égale à 3. Donc la question اللي غايقول لكم f est-elle continue en 1. ملي كيسولوكم واش f elle est continue او لا فهنا نتوما كتشوفوا دونك ملي كتكون لا كيسيون هي f est-elle continue فهذاك يعني انها تقدر تكون continue وتقدر ما تكونش continue. alors que ملي كيقول لكم montrer que f est continue فكتكونوا عارفين من الديبار كلي continue غير خاصكم تبينوا ليهم يعني لا continuité ديالها. دونك دابا هنا سولوكم يعني f est-elle continue en 1. دونك حنا دابا هنايا باقي ما عرفناش واش f est-elle continue او لا. هادشي اللي غادي نحاولوا نديرو. دونك بما ان لا ديفينيسيون الاولانيه كتقول لنا ان f est continue en A si limite quand x tend vers A de f de x égale à f de A. دونك هذه هي الخاصيه اللي غادي نخدموا بها. دونك فوالا هنايا ا راه عندنا هو 1. دونك غادي نحسبوا دابا حنا ليميت كون اكس طون فيغ 1 دو اف دو اكس. الا خرج لنا ليميت كون اكس طون فيغ 1 دو اف دو اكس كيساوي اف دو 1 يعني يخرج لنا كيساوي 3 فهي راها كونتينيو. دونك غنديروا اول حاجه هي ليميت كون اكس طون فيغ 1 دو اف دو اكس. نحاولوا نحسبوا لا ليميت. دونك هنايا نيت غادي تذكروا كيفاش كنحسبوا لي ليميت وكذا الا كنتو تلفتهم ولا كذا. دونك غادي نعطيكم داكشي ايتاب باغ ايتاب. دونك ليميت quand x tend vers 1 f de x راه عندنا هي x puissance 3 moins 1 sur x moins 1 دونك غادي نعوضوها هنايا x puissance 3 moins 1 sur x moins 1. دونك هنايا كيبان لك ليميت quand x tend vers 1 ديال x puissance 3 moins 1 sur x moins 1. كنحاولوا نعوضوا يعني عارفين كيفاش كنحسبوا لي ليميت كنحاولوا نعوضوا الاكس بال1. دونك هنايا فيما كاين اكس كنعوضوه ب1 هنا يعطي 1 موان 1 هي 0 1 موان 1 سور هي 0 دونك عطينا هنا 0 سور 0. حنا عارفين هذا راه هي اون فورم انديتيرميني. دونك ملي كتكون عندنا اون فورم انديتيرميني كنبقاو نقلبوا على شي طريقه باش ترجع لنا اون فورم ديتيرميني. دونك هنايا كتبان لنا هذيك راها متطابقه هامه اللي كتكتب على هذا الشكل a puissance 3 moins b puissance 3 اللي هي a moins b fois a au carré plus au carré plus ab plus b au carré. دونك حنا هنا b راه هو الان دونك غادي نعوضو هنايا بهاد المتطابقه الهامه. عطينا هي ليميت كون x tend vers 1 ديال x moins 1 x plus x au carré plus x plus 1 sur x moins 1. دونك هنايا غادي نختزلو الفوق والتحت ب x moins 1 عطاتك هي ليميت كون x tend vers 1
ديال x au carré plus x plus 1. دونك فوالا هنا عطاتنا واحد لا فورم اللي هي سهله. غادي نحاولوا اننا جوست نعوضوا الاكس عاوتاني بال1. عطينا 1 plus 1 plus 1 اللي هي 3. دونك خرجت لنا 3. عندنا هنايا f de 1 égale 3. دونك هذا égale f de 1. دونك عندنا donc limite quand x tend vers 1 de f de x égale à f de 1, alors f est continu en 1. فوالا حنا جاوبناهم دابا على لا كيسيون اللي عطاونا. كنتمنى ان بهذا ليكزارسيس فهمتوا اكثر لا نوسيون دو كونتينيتي يعني ديفينيسيون جينيرال. دابا غادي ندوزو للتمارين اكثر باش تفهموا اكثر لا نوسيون اللي كنهضر عليها. بون دابا غادي ندوزو اون دوزيام اكزارسيس لي باش تولفوا اكثر لا نوسيون دو كونتينيتي كما قلت لكم. دونك ليكزارسيس هو كالتالي: soit f une fonction définie par عندنا f de 0 égale à 1 demi et f de x égale à racine de 1 plus sinus x moins 1 sur x avec x différent de 0. Montrer que f est continu en x ou 0 égale à 0. ملي كما قلت لكم ملي كيكون كيقولوا لنا مونطري كو فكنعرفوا او ديبار كو راها كونتيني يعني خصها تخرج كونتيني غير كتبيني لهم لا كونتينيتي. ولكن الا سولوكم اسكو لي كونتيني ولا يعني شي حاجه فيها اسكو كذا هل الداله اف متصله بحال هكا بالعربيه حنا كنقولوا هل الداله اف متصله. هذه فاش كتكون ديك السؤال ديال هل فكتكون ما كنعرفوش واش راها متصله او لا ماشي متصله. مي ملي كيقول لكم بين يعني مونطري كو يعني كتعرفوا راها انها متصله من الاول اللي خصنا حنا نبينوا ليهم وصافي. دونك نفس الحاجه غادي نديرو غادي نحسبوا لا ليميت كون اكس طون فيغ 0 ونحسب ديال اف دو اكس غتخرج لنا اف دو 0 يعني خصها تخرج لنا كتساوي 1 دومي. نفس لي ستركتور. دونك عندنا هنا ليميت كون اكس طون فيغ 0 ديال racine de 1 plus sinus x moins 1 sur x. هاد لو كور كيخدم كله على لي ليميت يعني خصكم تكونوا مراجعين الدرس ديال ليميت اللي قريتوه في السيزيام باش تفهموا اكثر هاد الدرس يعني حيت راه كلشي كيبان لكم كلشي كتحسبوا غير ليميت كتطبقوا جوست لا ديفينيسيون اللي ديال لا كونتينيتي ولكن الخدمه كلها كتكون على لي ليميت. كتكون لنا لا فورم بهاد الطريقه يعني راسين فيما كيكون عندكم اون راسين فكنضربوا في لي كونجوغي. Ça veut dire quoi le conjugué يعني مثلا racine de 1 plus sinus x moins 1 كتضربوها في le racine de 1 plus sinus x plus 1 كتضربوا الفوق والتحت في الكونجوغي ديال هذا باش تحل لينا. دونك حنا شنو كنقولوا حنا هو الاول اول حاجه غادي نشوفوا limite quand x tend vers 0 de racine de 1 plus sinus x moins 1 sur x. غنعوضوا الاكس بزيرو وهنا اكس بزيرو وغادي نشوفوا شحال غتخرج لينا. دونك 1 plus sinus 0 moins 1 sur x. sinus de 0 هو 0 عندنا هنايا 1 racine de 1 راه هو 1 moins 1 moins 1 هي 0 و 0 sur 0 عندنا هنا فورم انديتيرميني عاوتاني خرجت لينا عاوتاني 0 sur 0 اللي هو فورم انديتيرميني. دونك غادي نحاولوا كما قلت لكم اون فا ايسايي باش نحيدوا هاد لا فورم انديتيرميني وتخرج لنا واحد الفورم اللي ساهل الكالكول ديالها. دونك عندنا هنايا لا راسين دو 1 plus sinus x moins 1 كما فيما يبان لكم لو راسين و فيما يخرج لكم لا نوسيون راسين بحال هكا. دونك خاصكم تضربوا في لو كونجوغي ديالو. دونك لو كونجوغي ديال ان نومبر ديال دونك لو كونجوغي ديالو غادي يكون هو لو راسين دو 1 plus sinus x plus 1. دونك غادي نضربوا الفوق في الكونجوغي والتحت في الكونجوغي باش نسهلوا باش نحلوا هاد لا فورم وتولي عندنا واحد لا فورم اللي نقدروا نحسبوا ليها لا ليميت ديالها. دونك غتعطيك هي الليميت quand x tend vers 0 de x racine de 1 plus sinus x moins 1 fois racine de 1 plus sinus x plus 1 على الرacine de 1 plus sinus x plus 1. دونك فوالا حسبنا دابا هاهي دابا لا ليميت. باش نحسبوا هذه راه عطاتك هي يعني هذه متطابقه هامه اللي هي a moins b fois a plus b اللي هي a carré moins b carré. دونك غادي نحاولوا نحسبوا هاد الراسين دو 1 بلس تخرج هي راسين دو 1 بلس sinus x لو تو او كاري moins 1 au carré. دونك غادي نحسبوها هنا لتحت هي ليميت quand x tend vers 0 des racines de 1 plus sinus x le tout au carré moins 1
دونك فوالا هادي راه حسبنا الفوق. دونك لتحت غنخليه هو هذاك 1 بلس سينوس اكس بلس 1. كملوا لي كالكول ديالنا. دونك حنايا كنعرفوا فاش كيكون شي حاجه او كاري وعندنا الغاسين فكيمشي للغاسين. دونك التحتاني راه هو بوزيتيف. دونك عندنا هي ليميت كون اكس طون فير 0 ديال 1 بلس سينوس اكس moins 1 sur x fois racine de 1 plus sinus x plus 1. دونك هذا مشى مع هذا. يبقى لينا هي ليميت كون x tend vers 0 ديال sinus x sur. دونك غادي نحاولوا نخليو sinus x مع x ونفرقوا عليه هذا fois 1 sur racine de 1 plus sinus x plus 1. من نهاية الاتية ديال اللي قريتو العام اللي فات في ليميت، عندنا ليميت كون اكس ليميت كون اكس طون فير 0 ديال سينوس اكس سور اكس ايكالا 1. هادو من نهاية الاتية ديالي خصكم تكونوا حافظينهم. دونك داكشي اللي غنحسبو هنا عندنا ليميت كون اكس طون فير 0 ديال سينوس اكس سور اكس ايكالا 1، وهادي راه غادي نحسبو عادي. دونك هادي خرجت لينا كتساوي 1. دونك هي 1 فوا عندنا 1 سور الغاسين دو 1 بلس سينوس اكس بلس 1. دونك هنا سينوس دو 0 راه هو 0، غتبقى لينا هنا 1 بلس 1 هو 2، دونك فوا 1 دومي. دونك خرج لينا ايكالا 1 سور 2، يعني خرج لينا ايكال اف دو 0. دونك غتقولهم اف est continu en x0 égale 0. Voilà, حنا حبينا دابا on a montré que f est continu en x0 égale 0. donc voilà هذه هي l'exercice الثاني. كنتمنى انكم بديتو يعني كتفهم لكم لا نوسيون دو كونتينيتي اكثر. غادي ندوزو لتمرين اخر باش تفهموا اكثر. دونك فوالا دابا غادي ندوزو اكزرسيس اخر. هاد ليكزرسيس غادي ندرسو فيه لا كونتينيتي ا غوش اي ا دوات باش تفهموها اكثر. دونك ليكزرسيس هو كالتالي: جي soit g une fonction numérique définie par عندنا g de x égale à x au carré moins 1 sur la valeur absolue de x moins 1 avec x différent de 1 ou g de 1 égale à 2. donc قالوا لك هنايا étudier la continuité à droite et à gauche du fonction g en x0 égale à 1. donc حنا هنا غادي ندرسو la continuité à gauche et à droite du fonction g en x0 égale à 1. donc اول حاجه حنا اصلا la notion ديال la valeur absolue. فإذا كان 1 la valeur absolue كتساوي soit 1 soit moins 1. donc إلا كان 1 plus grand que 0 فلا valeur absolue كتساوي 1، وإلا كان 1 صغر من 0 فلا valeur absolue de 1 égale moins 1. donc هادو اللي غادي تشدو هنايا. دونك هادشي هادي يعني حاولت نذكركم شنو هي لا فالور ابسولو. الا كان ا بوزيتيف فلا فالور ابسولو ديالو كتبقى هي، ولا كان ا نيجاتيف فلا فالور ابسولو ديالو هي موان 1. هادي اللي غنخدموا بها في هاد التمرين. دونك اول حاجه قالك هنا étudier la continuité à droite et à gauche du fonction g en x0 égale 1. دونك اول حاجه نقولوا ندرسوا étudier la continuité à droite de x0 égale 1. شنو كتعني à droite de x0 égale 1؟ يعني quand x plus grand que 1. donc غادي نحسبوا la limite à droite ديال g ونشوفوها واش راه هي كتساوي g لواحد. donc غنحسبوا limite quand x tend vers 1 plus يعني x يكون كبر من 1. إلا كان x ديال g de x خاصها تخرج لنا كتساوي g لواحد. دونك هادي اللي خاصنا نحسبو دابا à droite de g. دونك غادي نديرو يعني فاش غنديرو à droite de g، الا كنا نديرو ادغوات دو جي خصو يكون اكس كبر من 1. دونك اول حاجه نقولو سوا اكس
plus grand que 1 يعني x moins 1 كبر من 0 يعني g de x غتكون كتساوي x au carré moins 1 sur x moins 1 حيت كما قلت لكم الا كانت لا فالور اللي كان هذا اللي تحت داخل لا فالور ابسولي كبر من 0 فراه كتبقى لينا هي دونك لا فالور ابسولي ديال x moins 1 كتبقى هي x moins 1 دونك دابا نحسبوا ليميت quand x tend vers 1 plus x plus grand que 1 ديال x au carré moins 1 sur x moins 1 إلا عوضنا هنايا بالواحد يعطينا صفر على صفر اللي هي فورم انديتيرميني. دونك ملي عطانا فورم انديتيرميني دابا غادي نحاولوا نلقاو واحد لا فورم باش يكون سهل علينا باش يسهل علينا الكالكول ديال لا ليميت. دونك هي ليميت quand x tend vers 1 plus x plus grand que 1 هنايا راه عندنا هي متطابقه هامه ديال a au carré moins b au carré اللي هي a moins b fois a plus b. دونك الى طبقنا هاد المتطابقه الهامه على هادي غتعطينا هي x moins 1 fois x plus 1 على x moins 1. دونك غادي نختازلو هنا x وهنا x moins 1 مع x moins 1 دونك غتعطينا ليميت quand x tend vers 1 plus يعني x كبر من واحد ديال x plus 1. دونك دابا ساهل علينا باش نعوضو ال x بالواحد دونك يعطيك هي كيساوي جوج. ملي عطانا كيساوي جوج دونك كيساوي جالي واحد. Alors G est contenu à droite de x0 égale à 1. Donc voilà d'abord بينا la continuité à droite. بينا d'abord la continuité à droite de x0 égale à 1. d'abord غادي نبينو la continuité à gauche de x0 égale à 1. بنفس الطريقة باش بينا la continuité à droite دابا نبينو la continuité à gauche. donc étudier la continuité à gauche de x0 égale à 1. donc soit x يكون صغر من واحد يعني نحسبو دابا ليميت quand x tend vers 1 moins يعني x كيكون صغر من واحد ديال جالي x خاصو يخرج لينا كيساوي حتى هو جالي واحد. دونك هذه اللي خاصنا نحسب نبينوها. يعني ملي عندنا سوا x صغر من واحد هذا كيسلم ان x moins 1 لا فالور ابسولي كتساوي moins x plus 1 كتساوي الضد ديالها كتساوي moins x moins 1 اللي هي moins x plus 1. هنا ملي جبنا moins x plus 1 دونك درنا الموا قبل منه باش نبدلو الاشاره اللي كاينه لداخل. دونك غادي نحسبو ليميت quand x tend vers 1 moins يعني x صغر من واحد ديال جالي x يعني ليميت quand x tend vers 1 moins x صغر من واحد غادي نعوضو x moins 1 moins x plus 1 وغادي نخليو هادوك الاخرين كما هما x au carré moins 1 sur moins x plus 1 عاوتاني 0 sur 0 فورم انديتيرميني. دابا عاوتاني غادي نحاولوا نبسطوا التعبير ديالها باش تعطينا واحد لا فورم اللي هي اللي تعطينا واحد لا فورم اللي نقدروا نكالكوليوها. دونك تعطيك هي ليميت دو اكس ان موان اكس صغر من واحد. غادي نحاول عاوتاني حتى ديك مطابقه هامه. دونك هي اكس موان 1 فوا اكس بلس 1 نخليو هنا نديرو هي موان اكس موان 1 حيت موان اكس بلس 1 راه هي موان اكس موان 1 باش يبان لينا. دونك كتعطيك هي كتساوي ليميت كون اكس طون فيغ ا موان اكس صغر من واحد غادي نختازلو باكس موان 1 غتبقى لينا هي موان اكس بلس 1 حيت غتبقى لنا اكس بلس 1 وهنا غتبقى لنا موان 1 هي موان اكس بلس 1. غادي نعوضو الاكس بالواحد يعطيك 1 بلس 1 اللي هو 2 غادي يعطينا موان 2. دونك ليميت كون اكس طون فيغ ا موان اكس صغر من واحد ديال الجالي اكس خرجت لينا كتساوي موان 2 اللي هي كتخالف الجالي واحد. دو جي n'est pas continu
à gauche de x0 égale à 1. Donc voilà, la fonction g continue à droite de x0 égale à 1 ou n'est pas continue à gauche de x0 égale à 1. x0 égale à 1, عندنا دابا limite quand x tend vers 1 plus ديال g de x كيخالف limite quand x tend vers 1 moins ديال g de x. donc بما انهم كيخالفوا فإن g n'est pas continu en x0 égale à 1. donc ملي la limite à droite ou la limite à gauche ما كيكونوش كيتساواو فإن الجي ما كتكونش continue en 1. دابا هذا هو الدرس ديال لا كونتينيتي. درتكم ريزومي في الاول، من بعد درتكم دي زيكزارسيس باش تشوفوا لي بروبريتي تطبقوهم فيهم. كنتمنى ان الدرس يكون نال الاعجاب ديالكم، تكونوا فهمتوه مزيان. دونك خليكم دابا حتى المره الجايه ان شاء الله.